محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم صل على من كلامك الذي على هدية ربنا رحمة نازلة بركة شاملة رحمة كاملة من بلا روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السعد والمعراج والبراق والعالم رافع البلاء والوباء والقعد والمرض والعالم اسم المقصود مرفوع ومشروع منفوس بالله والقلم سيد العرب والاجم اسمه مقدس معطر مطهر مرفر في البيت والعالم شمسها بدر شجاعة العلا نور الهدى فعبد ولا مصباح الشرف جميل في تطيع النبي فاقد الجود والقلم والله واقف والمدير حاكمه والبراق مركبه والمعراج شكرا وشكرة المنتهى مقامه القرآن قاب قوسين مطلوبا مقصودا موجودا سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس العربيين رحمة للعالمين ذات العالمين مراد المتقين شمس العالمين سراج الساقين مصباح المقربين وعز الفقراء والعلماء والمساكين سيد الثقلين نبي العالمين امام الصدرتين وسيلة للإجرارين وصاحب القاب قوسين معذورين رب المشرقين والمغربين جند الحسن والحسين مولانا ونبي قاسم محمد بن عبد الله من نور الله يا ايها المستحقون بنور جمال صلوا عليه وسلم تسليما يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واسمع لنا وعملا يا واسع الكرم اله بركة لطيف مطهر قبلي ذنوب ونذكر صدر الدين كاغساغان مسلسين سنعاما واعمالي مقبول الدين حال ما سام ساهان صغير واساني جليل جمال الرحمن جهري لا عوتياني وسنوني فرقاني مضموني قرآني يا الله ذو جمال هذا جهاني ولي الاكبر يا اكبر كتب الافكار والسادة معبود السبحان معشوق الرحمن عبد الانسان وعبد المقام والقرب الصمد عبد السلطان يا ارسل مدد الرحمن سركاب النوران والمطيران تتقي اوس السودان عبد السيد محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله وجل الذي الاصل الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوب على دينك وطاعتك وايمانك واسلامك محبتك ومحبه رسولك ومحبه وليك يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله من الروايات يا الله المكتوب بسرك عند المكتب سنوه القلبين من العين يصبحون من الروايات يا الله العين والنفس المحبه النبي صلى الله عليه وسلم والميزون أولى لمحبنا الفرقان الإيمان يا ولي محبتي لأمة أمين الروايات يا الله دعاء بركتي بركتي مكلا عند ياكل الروايات يا الله يسر المحبتي وعلى كل باطل والتكبر الروايات يسر الكرب والمكلا عند ياكل الروايات إن تنبه يسر الكرب والمكلا عند الروايات يا الله السبيل عند الحمد الحمد وانت وقت ومن الله أولي على عادة الروايات يا الله المدري الكبير الروايات يوم الجمل من مريض الروايات يكتب على كل ما سمي الروايات ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا ربنا انك انت التواب الرحيم ربنا